اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا la vidéo ديال اليوم، وتكون احوالكم واموركم كلها طيبة. وبديت لكم الفيديو من الصباح. غادي نجمعوا فيه الدار من مورا داك المرضى، حيت صافي خليت الدار تشطح كيف ما بغات، وقلت نولي شي شوية عاد ديك الساعات نجمعها بشوية بشوية عليا، وكل حاجة تاخذ حقها. ايوا جيت هنايا توضيت وكل شيء. هاد la crème البنات شوفوا اللي ما شراتهاش تشريها بعينيها مغمضين. اي وحده كتعاني من الجفاف ديال الجلد، هادي راها efficace، واعرة واعرة واعرة. تقدر ديريها انتي وولادك وعائلتك كاملة، لانها زعما ديال جميع الفئات العمرية، راه يقدروا يديروها les bébés، الوليدات الصغار، الناس الكبار. ديريها لوجهك، يديك، le corps ديالك عادي. Le prix ديالها raisonnable بالمقارنة مع الحجم ديالها، لانه vraiment راه كتشريها كتنسايها، راها فيها كمية زعما اللي كبيرة غادي ديرلك شحال. انا صراحة ما كنتش كنعرفها قبل، mais الطبيبة اللي كانت خرجتها لي لبنتي، وما نكذبش عليكم زعما غنبقى ناخذها ان شاء الله فاش تقاد لي، لان vraiment efficace. كيعجبني فاش نشري واحد الحاجة زعما دير ليا داكشي اللي هي normalement خصها ديرو، ماشي غير كنشري وصافي. لان زعما ديما les produits اللي كيقضيو ليا مثلا الغرض كيكونوا efficaces، ما كنبقاش نبدلهم قليل، من غير الا جات شي حاجة اللي حسن منهم يعني وكانت efficace اكثر. mais ديما الحاجة فاش كتخرج ليا مزيانه كنبقى دائما نشريها ونعاود نشريها ونعاود نشريها حتى كطلع ليا في الراس. ايوا قولوا لي بعدا فين بديتو شي تجهيزات ديال رمضان، شي سلو، شي مخرقه؟ انا بعدا باقي ما خديت لا تقديه لا حتى شي حاجة، مازال ما موجده والو. انا يلاه م concentrée غير على الجميع ديال الدار، كل مرة كندير قنت، كل مرة كنقاد حاجة، غير بشوية بشوية عليا، حيت حنا راكم عارفين مني كيقرب رمضان كيكثر شي شوية الضغط، وكتولي كتهزي الهم اكثر من القياس، وهو في الاصل خص يكون العكس، حيت رمضان زعما ما فيش غير الماكلة ولا الشهيوات، هو راه في الاصل ماشي ديال هادشي. في الاصل راه كيكونوا فيه عبادات، واحد الجو في شكل تختمي القران ديالك على حسب شحال من مرة بغيتي. فهمتوا؟ كيكونوا بزاف ديال الحوايج اللي كنديروهم à part انك كتوجدي الفطور وكيكونوا شهيوات وداكشي، هو ما فيها باس، ماشي عيب، ولكن ما يكونش التركيز الكامل هو داك التوجد ديال الماكلة، بحال راه انت كتسني رمضان يجي غير باش ديري الشهيوات وتوجدي وتقدي، وراه عندك العام كامل وانت كديري هادشي، العام كامل تقدري ديري فيه كل سيمانه لا شي حويجات نشرتهم في يد الله، ما عرفتوش واش غادي يطيروا ولا غادي ينشفوا ولا غادي يبقاو. المهم مرة مرة غادي نبقى نضرب عليهم طله، حيت ضروري كان عندي التصبين خصو يتصبن ما يبقاش عليه مجموع، راه déjà تجمع بزاف وقلت صافي خصني نتصبن. المهم في يد الله مشاو هو هذاك ما بقاو. ايوا من مور ما نشرت داك الحويجات في يد الله، كنبقى نقول في يد الله نشرتكم يا ربي، غير نعاود نرجع نلقاكم في بلاصتكم. ايوا حطيت الصلايه ونط باش نصلي، حطيت المعينات لهيه فوق داك ال torchon باش يتقطروا ليا، كانوا في الشبكة هادو ديال البارح. وجبت حدايا ال PC هنايا باش نتوانس به شي شوية. شكون بحالي ولات فين ما كتبغي تقضي شي غرض كتحط حدا شي فيلم، شي بودكاست، شي حاجة، المهم كتوانس بها وكدوز بها الوقت. وانا داكشي اللي كيطرى ليا فاش كنكون كنقضي شي حاجة. ويلا خليناها في التوجد ديال رمضان. بالنسبة لرمضان، راه رمضان يقدر يغير فيك بزاف ديال الحوايج وتولي تقربي من الله تعالى، وتفهمتي تبدلو فيك بزاف ديال الحوايج خايبين ويوليو حوايج اللي مزيانين يزيدو بك القدام، حيت رمضان راه كيبقى فرصة وإلا جاتك استغليها، حيت شكون ضمن ليك تعيشي رمضان الماجي. شوفوا هادي ما غاديش نحيدها في المونتاج، غنخليها، حيت راه مني بديت la voix off وانا كنمسح وكنعاود ندير، كنمسح وكنعاود ندير، ما عرفتش، حسيت براسي بحال غابره شي شهر وتلفت ليا الهضرة. Anyway، كي قلت لك الا جاتك هاد الفرصة استغليها، لانه شكون عرف واش غادي تقدري تبقاي حيه رمضان الماجي او لا لا. Alors. وتحطي واحد الاهداف وتدعي الله انه هو يهديك ويصلح حالك، وتكون النية ديالك اكيد خص تكون نيه، وتحاولي. راه شوفوا حنا راه بشر، كنغلطوا وكنتوبوا، كنغلطوا وكنتوبوا، هذه هي الطبيعة ديالتنا. الا ما كنتيش كتصلي ولا كتصلي وتقطعي، دعي الله انه يهديك، ولكن توضاي وصلي ودعي، دعي، حاولي ديري le maximum ديالك وطلبي من الله انه يغفر ليك ويثبتك. وراه شوفوا راه ما يمكنش تسناي واحد الحاجة ديريها بلا ما ديري واحد le pas en avant، بلا ما ديري واحد اش كنقولوا ليه، بلا ما ديري واحد المجهود. بلا ما ديري واحد المجهود، راه ضروري خصك ديري مجهود الا بغيتي تمشي مزيان في واحد الحاجة. راه كلنا كنعكزو، الله يسمح لينا، بعض المرات كنعطلو الصلاة ما كنصليوهاش في وقتها وبزاف د الحوايج، ولكن الانسان ماشي عاوتاني يبقى غادي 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 تيلقى راسو صافي قطع الصلاة، ما كيصليش كاع نهائيا، جبهتو ما كيحطاش الارض، ما كيتوضا ما حتى شي حاجة. راه ما يمكنش، هذيك هي الصلة اللي عندك مع الخالق. بغيتي غير تدعي ولا شي حاجة راه تحشمي تدعي وانت ما كتصليش، جبهتك ما كتحطيهاش الارض، راه حشومه، راه حشومه. و surtout فاش كنكونوا كبار وواصلين واحد l'âge معين، ماشي بحال فاش كنكونوا باقين يلاه بلغنا ولا باقيين صغار، ماشي مشكل، كتقولي باقي داك الانسان طايش صغير ما عندوش العقل، ولكن نحاولوا نجاهدوا شوية في نفوسنا. الله يخليك حاولي تجاهدي النفس ديالك وصلي. تخيلي معايا نتيا كتصومي يوميا وما كتصليش، راه بحال الا درتي كيكة بلا خميره وكتسناي انها تطلع وتجي زوينة، راه ما يمكنش، ما يمكنش، راه ما يمكنش شي حاجة اللي ما مكتملاش. alors من دابا حنا باقيين في شعبان، حاولي صلي، فهمتي، دعي الله في السجود ديالك انه يثبتك. وراه ثقي بيا، راه الا درتي راسك في الحاجة وبصح كانت عندك نيه ديال الاصلاح، راه ربي كيسر لك وكيسهل عليك الامور، كتولي صافي شي حاجة كتنساي بعدا داكشي القديم اللي فات وكتبداي بحال صفحة جديدة. فإلا بغيتي توجدي شي حاجة لرمضان بعدا وجدي راسك للصلاة باش انه تصلي ان شاء الله، تختمي القران، تبعدي من النميمة ومن الغيبة، تحكمي في النفس ديالك، يعني في الغضب وفي الحزن وفي الفرح، حتى الفرح عاوتاني ما خصناش نزيدو فيه اكثر من القياس. وهذا بالنسبة لهذا المكياج وداك الشيء، راك عارفه انه كيف ما خصكيش ديري. تخيلوا انه انا اختكم ما كنتش كنخرج من الدار الا ما كنتش دايرة full make-up، يعني fond de teint، anti-cernes، كاع داكشي اللي كتعرفوه، محترفه فيه، يعني كنقاد المكياج بطريقة زوينة واحترافيه. ولكن بين ليلة وضحاها صافي كرهتو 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 لدرجة ما بقيت كنحط على وجهي والو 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 نهائيا، صافي كرهتو ما بقيتش كنحملو. يعني حتى بحال هكا في المناسبات ولا شي حاجة، والله القسم الا ما كنديروش، وإلا درت كندير شي حاجة اللي بسيطة بزاف. الا كنا حنا بيناتنا مجموعين العيالات، زعما الا دعات الضرورة ومهم، الا كانت هكا شي، الا زلقت زيكزاكيت، ولكن في الاصل ما بقيتش كنحمل شي حاجة سميتها المكياج، لانه صافي انا عارفه انه ما مزيانش وملفت للنظر بزاف ديال الحوايج. الحاجة اللي تخليك خليها صافي، ما عندنا ما نديرو بها، بركة غير الذنوب اللي درناهم يا ربي تغفر لينا وتسمح لينا على شحال من حاجة كنا كنديروها ولا باقين كنديروها. الله يجعل البركة. الانسان كيبغي يزيد القدام ماشي يرجع باللور ويبقى يشارجي بزاف عليه. ف زعما رمضان جاي حتى هو يكون فرصة انك تنقصي شويه. الا كنتي مثلا ما يمكنش تخلي على المكياج ولا عندك شي مشكل في البشرة ديالك وضروري كديريه، ولا الله اعلم كل الاسباب اللي عندها، ولكن خصنا نعرفوا انه لا يجوز، ما خصوش يدار نهائيا باش نكونوا واضحين. ولكن جاتك هاد الفرصه، حاولي تنقصي منه شي شويه، ما يكونش بطريقة مبالغ فيها، يعني ماشي تولي بحال ال clown خارجه الزنقه، ما زوينش. وما المهم انا ما كانش عندي هذا الراي شحال هادي. دابا انا اللي المضحك ماشي مضحك في الامر، بالعكس انا هادشي كيعجبني، زعما كيعجبني الحال مني تخليت على شي حوايج اللي ما صالحينش ليا، ويعني جاهدت راسي وتحديت راسي وكل شيء. عندي واحد الهدف وبغيت نوصل ليه، وتنتي ديري في حالك. انا ماشي كنقولك انا مالك، لا، حنا بشر نخطئ ونصيب، ولكن ديري محاولات باش تصلحي من راسك. يعني دابا الاغلبية كيتلها غير مع التحضيرات ديال الفريغو، ديال التقديه، وديال زينة رمضان. هادشي كامل زوين زوين وعنده واحد الطعم، كيدير واحد المليحه على الماكله، كيدير واحد الطعم، ولكن راه في الاساس ماشي بوحديتو خصو يكون. راه كاين بزاف ديال الحوايج اهم نبداو بهم بعدا هما الاولين، وحد ديك الساعات ان شاء الله فاش يدخل رمضان نفكروا في شنو غادي نوجدوا الفطور، لانه داكشي كيبقى ساهل، راه ماشي شي حاجة اللي بنادم غيبرزط راسو بها. ماشي انا نوض من دابا نتقدى تقضيه رمضان ونعمر الفريغو بها les pâtes بيتزا، ها بالبريوات، وهداك الشيء راه دغيا دغيا كيقدر انه يوجد. تقدري ديري واحد الكمية قليله فاش تبقى واحد السيمانة بالسيمانه بحال هكا. كان هادشي اللي كندير، كتبقى واحد السويمينه رمضان كنزرب على داكشي، لانه حنا غير جوج ديال الناس وبنيته صغيره، يعني ما عنديش ما كنديرش واحد الكمية اللي كبيره. فهمتوا؟ يعني داكشي مقدور عليه. التقديه كذلك كتاخذ داكشي الاساسي، وانا بالنسبة ليا كان زعما كنصوب الفطور نهار بنهارو، ماشي كنعمر عليا قوة داكشي ال congelé بزاف. عزيز عليا ندير كل نهار بنهارو، ماشي مشكل. وماشي رمضان اساسي فيه انك تكوني كتخزني في الفريغو باش تقادي الفطور، راه ماشي logique. راه كتجي كتفكري فيها والله ما logique. اي والله يهديني ويثبتني ويهديكم ويثبتكم ويهدينا ويثبتنا اجمعين ويغفر لينا، ونزيدو شوية لقدام راسنا، نترقاو شي شويه، ما يكونش التفكير ديالنا وهذا داكشي اللي باغيين يكون محدود. نشوفو داكشي ديال à long terme، على الامد البعيد، والكفه تكون متوازنه، يكون شوية ديال l'équilibre، ماشي نمشيو مع حاجة ونخليو حاجة اخرى اهم. ايوا هذا ما كان. نتمنى انه تكونوا فهمتوا وجهه النظر ديالي، وعلى الاقل لقى شي وحده اللي زعما اللي عندها نفس هاد الراي هذا، لانه الاراء تحترم ولا تناقش، كل واحد الراي ديالو. انا هكا كنشوف، هذا هو المنظور ديالي، واكيد راه غادي نلقى شي حد اللي بحالي. انا اختي صافي كانت العشيه، درت ليا chocolat chaud نتكمد بها شي شوية مع هاد البرد، ونجلس نت concentra مع راسي، نرتاح، نعرف داك الجغيمه منين دازت، لانه هنا كانت دايرة la sieste بعدا، على الاقل كنجلس شي شوية باش نوض ديك الساعات نوجد العشاء. كان عشانا خفيف ظريف، درت la dinde مشحر l'émincé مع بصيله ومطيشتهم مشحرين وبطاطا مشرمله والخيار، والله يجعل البركه. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه عجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.